دقلة نور نتاعنا شهرة عالمية، marque déposée algérienne، تتباع في البلاد 60، 600 دينار، 700 دينار، 800 دينار، حسب البعد ولا القرب من بسكرة وغيرها. نصدرها أنا ب 40 دينار، هذا إجرام، إجرام بحق المعنى، إجرام في حق الشعب الجزائري، إجرام في حق المستهلك الجزائري. نبيعها في البلاد، علاه نصدر؟ مش ضروري نصدر. قلنا نصدر لما نكفي الحاجيات نتاع البلاد. علاش؟ ربما une concurrence déloyale. لاحظت انا باللي غير دولة مجاوره اكثر من 30 مصدر للتمور، 30 exportateurs de dattes غير pour un pays. C'est pas normal. نظموا حوالكم، créez coopérative d'exportation، créez هيئة في بعضكم بعض نتوما، باش ما ديروش يعني ال concurrence على بعضكم بعض، وكل واحد يطيح على الاخر وواحد يطيح. حتى الصورة اللي تعطوها للخارج تعطوا صوره اسوأ من الصورة اللي كانت عندهم على الجزائر القديمة. واش الفائدة منها؟ واش الفائدة منها؟ اذا نغلق القوس لان ما يستاهلوش نعطيهم اكثر من 5 دقائق اللي عطيتهم، لان الأغلبية كلكم كما رانا هنا نحييكم تحية خالصة على المجهودات اللي راكم ديروا فيها لترقية الاقتصاد الوطني.